السلام عليكم أصدقائي، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد، فيديو خرافي خزعلبي خزعبلي كلياتهم شو ما بدكم فيه. فيديو فيه واجهنا فيه تيمين هاكر، فكان الفيديو حماسي وفيه كلات، فيه مواجهات كتير حلوة. فواجهنا فيه تيمين هاكر. اول team ما شلت منه، ما لحقت والله للاسف الشديد غير شيل واحد منهم، لانه كنت عم بواجه squad تاني من ورانا، فجماعتي هن اللي شالوه اول team. فال team الثاني انا صرت واجه معهم لانه راحوا جماعتي. فكان فيديو game كتير حلو وحماس، وفيه قتال وفيه هكرات كمان، انه تواجهنا تيمين هاكر. فهي اول مرة بتصدف اني واجه هاكر وشيله. مرة واجهنا هاكر كان متخبي كتير فهو شالنا فما شفناهم، بس هدول الجماعة شلناهم والحمد لله وجبنا مركز الأول. وكان game كتير حلو وحماسي، وحبيت شارككم إياه، وإن شاء الله يعجبكم الفيديو. وإذا عجبك الفيديو لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس مشان توصلك فيديوهاتنا جديدة وتشوف فيديوهاتنا السابقة. وبالنسبة للمتابعين يعني عم توصل عندي الفيديوهات ل 400 مشاهدة، 500 مشاهدة، ويكون عدد لايكات قليلة. يا زلمة حط لك like يا زلمة، والله ما بتقصر، هي هيك نقرة صغيرة يعني، والله ما بيصير لها شيء يعني، حط لك like شو بتقصر انت؟ يلا ان شاء الله بهذا الفيديو توصلنا اياه ل 150 like، وبعرفكم قدها وما بتقصروا. وشكرا لكم حبايب. هاكر اماراتي لا لا، عم قدامك، يغصوا علينا. قدامك. قهرمان قدامك. لا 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 لا، هاكر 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 هاكر. هذا شوي شوي نتعلم. كلياتكم فكوا حالكم مشان تنزلوا على الحاويات. مع بعض شباب، خلينا نبص. وين صاروا؟ على الحاويات، على الحاويات، على الحاويات. تعال. حاويات تطلق. وراك، وراك، كرمان. وين؟ معي، معي. حسبوا لك يا لك. اثنيناتنا ضربناه. معي شباب، معي. أنا معك. في واحد هون، وين راح؟ هذا مقابلنا، ثواني. عنا هون وراح. عندك ويا قهرمان، عندك. أنا عندي طلق. بابا عندي طلق. أنا عندي 20، 30 طلقة UMP. يا زلمة أنا كنت بسوي إعداداتي، إلا ما بسوي إعداداتي، ما خليت لي ولا كيف يا قهرمان. يا زلمة ما عندي كلات، ما عندي. ليك النت صار عندي يضرب. استغفر الله العظيم. ماتوا جماعة تاني شالوه، ماتوا، صاروا بيد الجماعة الثالثة. لا، لا، لا نروح لعندهم نحن. والله الرقم 2 مو عايز يقول لي ايش ده الفلير. والله يا زلمة. احسن ما نتعلق خير، ما بالبنزين، خلينا نروح. في راح يهبط. ما راح توصل. ما راح توصل خالص. روح لقدام، لقدام بك. لا، في سيارة ليك قدامنا. لا، هذاك عم يكتب، عم يقولوا ارجعوا لورا، بيوت فيها بنزين. لعنت ابو السيارة انت. طيارة. طيران. روح ورشين روح. لك في drop حكومي عم ينزل، خلينا نروح على drop الحكومي. ليك هن موجودين هون، صار عندي نت زبالة بس. تعال في drop هون عالم اللي عم تواوس هون، تعال. لا لا قهرمان هدول بوستيرا لازم نشيلهم ما كثير. ماتوا مات فورا هذاك ابو بسير. عم يطير عم يطير. هاكر هاكر هذا هاكر هاكر. وينه وينه وينه؟ هاكر هاكر عم يطير. شفت اللي شفته انا؟ شفته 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 معك شلون طار. هذاك بالسما حكيته. طار لملك الله يا زلمه. طار لفوق ما شفته انا، كان بعيد ما بين عندي. طار وصل للملك. شكرا على ال loot، شكرا. loot خرافي يا رجل. حياتي ما رجل. اثنين ثلاثة وقعوا وانه ما تفنشوا. سرات انت الاربعة، الاربع سراتهم. مين انا؟ لا هذا اللي ضرب عليهم بالرشاش. مش بعرف مين اللي ضرب عليهم بالرشاش، انا كنت عم بصابهم من بعيد. يا سلام عليك. بس سيارة ورانا الشباب. يا والله. ثواني قهرمان تعيش ثواني. لك نوكات كلهم knock تعال. كلات هذول. ال squad كامل خالص. ما في عالم. في فوق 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 السطح البناية. فوق السطح هذا واحد راح قال. bizde knock. اثنين knock knock طلبات، اثنين knock. كفو. واحد جوا، طابق جوا فوق، واحد فوق واحد فوق. في حدا فوق؟ كيف؟ ورشين مات. اي والله finish فورا. ورشين شو هال game اللي معك يا زلمة؟ كلها دروبات. دخلت معك على ال game كلها دروبات. بالعادة ما بلاقي هيك drop يا زلمة، كل ال game عم يجي دروبات. الله حظك خرافي. نصيب هذا، بس نفس العدد. والله في drop قدامكم كمان. ما عم بقول لك ليكو في drop عم ينزل. بالعادة ما بلاقي هيك. درع مقفوزة من هان. انا عندي درع تدمج. فوت وفوق نروح. ها. بسرعة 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 بسرعة، لفوا عليهم بسرعة. لا لا عم بيوصلوا علينا. أوي. لا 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 لا، hacker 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 hack. ست مسموح. هذا هاكر يا زلمة. هذا aim قوي. شو aim يا زلمة؟ بعد بعد بعد، خليني ارجع ورا drop، ورا drop شيلني، تعال تعال. هذا aim ه خرافي، خزعلبي خزعبلي اللي بدك اياه. طريقة تقنيصه يا زلمة مو ليك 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 ليك. قصيدي زاد ما كان هاكر. مستحيل. في كله كيف عم يضرب؟ اوه hacker hacker، هاي بين عندي في هاكر هذا. انا كله هذا سفر كيف عم يضرب؟ هاكر اماراتي، هاكر اماراتي هذا. وين هو بس؟ وين هو؟ هاكر اماراتي قدامك قدامك. قدامك على البيت. هذا شلون شافك فتت ورا الشجرة؟ ليك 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 ليك. شايف، شفته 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 ورا الشجرة هو مكمبر. بس لعب بدم. هكر. اقعد. لا لا لا، ما وقع ما وقع، هذا رفيقه. لك عيفني، خليني اشيل الهكر يا بني ادم، عيفني. حاصرته الشباب، حاصرته. كرمان اللي وراك كيلو. خلينا بس نشيل الهكر اللي هدول بالبيوت. هيل هيل. هيل بسرعة. تعال معي، جمع كرمان. تعال معي، تعال معي، رقم 3، تعال معي. كرمان، كرمان، زد سموك على جنبك الثاني ولف عليهم عشان ما يعرفوك تجيك من هون. مشكلة وينه؟ يلا. هذا كان، لا هذا مو هو، هذا كان knock، معناته تاني عم يشيلوا بعض. قدامك وين مباشرة؟ هذا وين؟ كفو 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 كفو. ضل واحد، ضل واحد. اقعدوا يا زبالة، تهكروا اللعبة وتلعبوا مو؟ هكر لك هكر. عزم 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 عزم. خذ السيارة الحمراء. بس طريقة ال push هاي غلط. والله ما عندنا لا كفر، بس البيت برات ال zone يا زلمة. هذاك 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 وراك وراك، جنبك جنبك كرمان. هذاك وين؟ خلاص. شفته لما قلت لي شفته. اولي ما شفته. يلا. جماعة احلى شيء جماعة الهكر، خلينا نرقص له. إيه. يلا اطلعوا، يلا game جديد. يلا يلا. من النت زبالة ما عم يروح عندي يا زلمة.